الفريق الغواتيمالي، فريق غواتيمالا. هذا الفريق اللي نظن انه كاين بزاف منكم ما يعرفوش. حبيت نقول لكم بلي même انا ما نعرفوش. انا ما نكذبش عليكم خوتنا العزاز، كي سمعت اسم غواتيمالا مع الاول حسبت لي اسم تاع كاش plat ولا عفسه غواتيمالا. Oui مروان، alors اليوم طيبنا لكم غواتيمالا بالجوز. غواتيمالا c'est un plat traditionnel تاع الهنوده، يطيبوه كي يقتلوا جدهم. كي تسقسوني وين جاية غواتيمالا، لازم تعرفوا بلي même اللي يسكنوا في غواتيمالا ما على بالهمش وين جاية غواتيمالا. Bon، غواتيمالا جاية exactement في l'Amérique centrale. وين exact؟ يا خويا même اللي يسكنوا تماكم على بالهمش وين جاية exactement. هذا الماتش حنلعبوه في اطار رانا نوجدوا la Coupe du monde، automatiquement كي رانا رايح نلعبوا contre l'Argentine، parce que l'Argentine جاية في l'Amérique du Sud. قال لك زعما نلعبوا contre غواتيمالا، بالك غواتيمالا زعما كي مستواهم يتشبه تاع الارجنتين. يعني باش تقول لي غواتيمالا عندهم مستوى تاعهم يشبه الارجنتين، نروح نخبط راسي دوك على الحيط ونولي. يعني حنايا دوكا باش نوجدوا ال Coupe du monde، حنلعبوا contre الارجنتين، المهابل ليونيل ميسي منا، يعني باش نوجدوا الميسي نلعبوا contre غواتيمالا. يعني هذا لو naviguer les matchs l'équipe nationale، ما لقيتش شكون تجيب لنا كاع باش نوجدوا الارجنتين، جبت لنا غواتيمالا تهبل فينا. بربي هذا اللي naviguer لنا les matchs l'Algérie كان جاية. الو، السلام عليكم la FIFA، ça va خو؟ لا لا، تاع l'Algérie خو، يا خو كاش ماتش راه اللي جات، معليش. المهم حنا جينا نذكركم بلي اليوم ان شاء الله حيلعبوا على 8:30، حيلعبوا في ايطاليا ضد فريق غواتيمالا. حنا نتمناو حظ موفق لفريقنا، حنا toujours مور l'Algérie، يعني انا نقصروا نضحكوا برك. Un petit problème c'est que حتى لليوم مازال ما على بالناش حنا شكون هما les 11 titulaires تاع l'équipe nationale. يعني بقات واحد 24 heures تبدا Coupe du monde، مازالنا نسيو في les joueurs جداد، même اليوم كاين des joueurs جداد. المهم حنا نقصروا ونضحكوا ونتمناو غير الخير الفريق الوطني تاعنا ويفرحونا ان شاء الله. وماذا بيا كاع كيما راكم تعطونا رايكم في les commentaires، وعطونا le score في les commentaires، و partagez la vidéo مع صحابك. وبالمناسبة غواتيمالا انا à la base حسبت لي هما اللي كانوا يغنوا عليهم هذيك الاغنية تاع Cuida la cose della Guatemala sincera. لو يلا بينا، يلا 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 يلا، نشوفوا غواتيمالا، يلا يلا يلا، نفرح ونقول غواتيمالا.